بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين ميم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها حافظين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أفلم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن